السلام عليكم ورحمة الله إخوان، تبارك الله عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم إن شاء الله غنشوفو كيفاش نعملو دي رونفوا دي زاليرت باغ إيميل أبارتيغ دو واحد دي بي إر ولا الإكس بي إر. الفكرة هي هادي، مثلا عندنا واحد لا ريجيون لي غنكونتروليوها، وقعت مثلا ديتيكسيون موفمون تما، تجينا اون اليرت باغ إيميل. هاد لا كونديسيون ديال رونفوا ديميل يمكن لها تحقق إلا كانوا دو كونديسيون. عندك مثلا كون ديالك جيميل، لا بروميير كونديسيون خاص تكون عندك ماكتيفيه فاليداسيون ا دو زيتاب كيما غتشوفوا هادي في الكونت ديالك، في الكونت جيميل ديالك. في لا سيكوريتي خاص تكون اكتيفي لا فاليداسيون اون دو زيتاب. وخصك دوزيام كونديسيون خصك تكري ان مود دو باس باش انجيكتيه في الماتيريال دي بي ار ولا اي ماتيريال كان. ولهذا ما خصكش تستعمل المودو باس ديال الكونت ديالك، ما خصكش تستعمل ديك المودو باس هذاك لان سي ريسكي. المهم هادو نشوفو لا كونفيغوراسيون في دي في ار، ومن بعد ندوزو نشوفو كيفاش نكريو مود باس ونديرو لا فاليداسيون اون دو زيتاب في الكونت ديالنا جيميل. نمشيو للريغلاج في دي في ار، نمشيو مني برينسيبال نيتورك ونمشيو ايميل، نكوشيو هاد اناب. هاد مايل سيرفر لاحظتو تسمى اس ام تي بي سيرفر، هذا واحد السيرفر اس ام تي بي ديال رونفوا دي زيميل. نشوفو لي بارامتر ديالو، نمشيو نفتشو عليه بجوجل، نعملو اس ام تي بي سيرفر ونفتشو عليه. كاين هاد السيت هذا كومون يوتيليزي سيرفر اس ام تي بي. إذا لاحظتو هو هذا سيمبل مايل ترانسفير بروتوكول، سيرفر هذا غراتوي، هو اللي كيأسيري لي ترانسفير دي زيميل. إلا ودنا لتحت غادي نلقاو هو هذا لو سيرفر مايل سورتون اس ام تي بي smtp.gmail.com، هذا هو لو سيرفر. لاحظتو هنايا تيب دونك تظهر تي ال اس اولا اس اس ال. طبعا نو اوتيليزاتور كنعملو كونت جيميل ديالنا، والمودو باس هذا اللي خصنا نردو بالنا معاه، خصنا عاد نكريوه. والبور هو 465 اولا 587 كما كتلاحظوا هنايا. هادو هما لي بارامتر ديال هاد لو سيرفر. بدنا نعملو هاد لي بارامتر smtp.gmail.com. البور هو 465. هنايا يوزر نيم هي الايميل ديالنا باغ اكزومبل، والمودو باس غنشوفو كيفاش في الاخر نشوفو كيفاش نكريو ان مودو باس بور لابليكاسيون ولا بور هاد الماتريال. الريسيفر هو اللي غادي يستقبل الايميل. بارزونك نعمل واحد الايميل اخر مثلا. هذا الايميل ديالي بيرسونيل. وهذا سندر اللي غادي يغونفويي الايميل. غنستعمل الكونت كورون ديالي. المودو باس انا غادي نكتب المودو باس ومن بعد نشوفو كيفاش نكريو هاد المودو باس. هذا ستا مودو باس اونيكمون بور ليوتيليزاسيون دي زابليكاسيون. هذا ما عندوش الحق يدخل يموديفي لي بارامتر ولا شي حاجه. اونكريبت تيب اس اس ال بحال اللي شفنا. صافي كنكوشيو كلشي، كنعملو اناب، كنعملو سيف.
المودو باس انا نعملو كوبي، غادي نكولي هنايا. صافي كنعمل سيف. كنمشيو للكاميرا، مثلا الكاميرا اللي غادي نكوشيو سناب شوت ونكوشيو سيند ايميل. ونديتيرمينيو لا ريجيون اللي غتوقع فيها لا ديتيكسيون. مثلا هنا في السيت كنديتيرمينيو لا ريجيون اللي غتوقع فيها لا ديتيكسيون بور الغوفوا ديميل. باغ اكزومبل انا كوشيت هنايا كلشي، هنايا بقاو يجيو دابا ساعة لي زيميل. صافي كنكونفيرمي وكنعمل سيف ونخرج. الكونفيغوراسيون نقدروا نعملوها كذلك باغ اورديناتور. ندخلو للنافيغاتور اكسبلورر باغ اكزومبل، نعملو لادريس لوكال 108. نقدروا نعملو حتى ا ديستونس الا كان عندنا ان نون دومين. ندخلو للدي في ار، نطابيو لادريس ديالو 192.168 باغ اكزومبل، نتكونيكتاو ونمشيو للسيت اب ونعملو لا كونفيغوراسيون نيت بحال اللي عملنا هي نيت مع الدي في ار وليكرون كيما هي. ندخلو النيتورك، ندخلو الايميل، كنديرو لا كونفيغوراسيون ديالنا كيما هي. نشوفو دابا كيفاش ناكتيفو لا فاليداسيون اون دوز ايتاب ونكريو ان مود باس بور لابليكاسيون. نمشيو للكونت جوجل ديالنا، كونت جوجل ديالي هو هذا باغ اكزومبل. نمشيو لسيكوريتي، كتمشي لسيكوريتي وكتاكتيفي اول حاجه كتاكتيفي فاليداسيون اون دوز ايتاب. هادي خصها تكون اكتيفي، الا كان ديزاكتيفي خصك تاكتيفيها. طبعا غيطلب لك النيميرو التليفون بور لا فاليداسيون اس ام اس، كيسيون سيكوريتي وصافي. هاد الميثود هادي ني با نقول لكم ماشي سيكوريزي 100%، لان كتبارطاجي ان مود باس فواحد الماتيريال اللي هو ماشي كونفيابل. هنايا مود باس ان اجوتيو ان مود باس بور لابليكاسيون. كنكليكيو هنايا، انا ديجا عندي واحد مود باس. نشوفو كيفاش ناجوتيو ان اوتر مود باس. وكما قلت هاد المود باس هذا ما عنده الحق غير يونفوي ايميل فقط، ما يقدرش يموديفي لي بارامتر ديال الكونت. نجيو هنايا نسيليكسيونيو ان اباغي. انا ديجا عندي واحد دي في ار ماكتيفي. نعمل اجو ماتيريال، نبقى بارك تما شويه. باغ اكزومبل نعمل اكس في ار، جينيري مود باس. ها هو عطاني هنايا ان مود باس. هاد المود باس هذا غادي نهزو ونعملو هو اللي عملت في الاول في الكونفيغوراسيون ديال الايميل في لو دي في ار. هو هذاك لو مود باس. الا لاحظتوا هو تزاد تما الاكس في ار. هادشي ما كاين الاخوان بالنسبه لهاد الفيديو ديال اليوم. بقى لي نقول لكم السلام عليكم ورحمه الله.